السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة لا بوزيتيف. معكم إيمان أنوار تازي، نوتريسيونيست كوسميتو لابورانتين. الفيديو ديال اليوم كيهم الصغار وكيهم حتى الكبار. غادي نعاودها لكم بحال الخرافه، واحد الفيلم وقع ليا. نورمالمون انا كنت غير في هاد الايامات هذه اللي فاتت حسيت بواحد الديمونجيزون قاصحه، واحد الحكه مهم، واحد الحكه ما تبغيهاش لعدوك، حكه في لو كور كامل، في شعري، في يدي، في رجلي. الوغ انا شنو شكيت انه تقدر تكون شي الرجي اليمونتير. نقدر نكون كليت شي حاجه اللي كيليبر دو ليستامين، بحال مثلا كثرت مثلا كليت فروماج ولا كليت سمك حوت، حيت شي مرات واخا معمر السمك ما كيدير لك الرجي، يقدر شي مرات يجي حتى يعمل لك واحد الالرجي زعما اللي في شكل. دونك انا شكيت قلت فوالا هاد الحكه هذه قويه بزاف، غادي نمشي ناخذ انونتي ستامينيك هو داك الدواء اللي كتاخذوه ملي كتكون فيكم هذيك الحكه قويه. دونك لونتي ستامينيك اللي خديت هو هذا لابيكستين، هو هذا، ها هو شفتوا هذا. دونك انا ملي خديته كتاخذ مره واحده في الليل، دونك خديته فريمون هذاك لو ميم جور صافي حسيت ديك الحكه، عفوا ديك الحكه خفافت بزاف. الوغ الغد بانوا لي واحد دو بوطون في شكل واحد دو بوطون. مني كان جا اكزاميني هذوك لي دو بوطون كيبانوا لي بحال ديك عرفتي راك تعرفوا نتوما ديك راك شفيتي مسوليني عليها الحساسيه الحبيبيه، واحد لالرجي كتجي كتبان لك على شكل حبوب دايرين الراس. دونك صافي راه هي سي اون الرجي، هي هادشي اللي وقع ليا. الوغ في لو ميم جور في لابريميدي كيبان لي ان بنتي عندها واحد جوج حبيبات تقريبا ماشي بحال ديالي ولكن تقريبا صغر منهم. فانا شكيت ويلي شنو ما يمكن شويه كيبان لي حتى ولدي. الوغ فوالا هادشي راه سي با نورمال. دونك شويه بدات فيهم الحكه بزاف وبداو كيبانوا لي هذوك الحبيبات بحال بداو كيكثروا في الوجه. الوغ هنا جو مي سوي روندو كونط انني انا وليداتي صابينا بلا فاريسيل. لا فاريسيل هي بوشويكه. دونك هنا كنبغي نقول لكم انا بوشويكه راها ما كتجيش فقط للصغار، راه كتجي حتى للكبار. وانا خير نموذج جاتني اكطوالمون، راه نقدروا نقولوا راها فيا دابا، غير من لطف الله. يمكن كاين اللي يقدر يقول من المناعه الا كانت قويه، كاين لو فاكسين حتى هو كيلعب دور باسكو احنا كاملين اوني فاكسيني. دونك جاتنا ولله الحمد جاتنا خفيفه بزاف. دونك جاتنا بوشويكه بثلاثه بينا. مو ماغي ما جاتوش حقاش غيكون فايت مدوزها. دونك البوشويكه ولا الفاريسيل الجزائريين كيقولوا لها بوشوكه، ما كتجيش يعني كتجي مره واحده في لافي، مره واحده في الحياه. صافي سي اون مالادي ايمونيتير كتجيك مره واحده. انا في صغري ما جاتنيش، داكشي علاش بنتي جاتها هي الاولى وانا جي با في اتونسيون لحقاش بانت غير واحد حبيبه وما رديت لهاش البال. ودونك هي عاداتني وعادات اخوها وتعادينا حنا بثلاثه. اكثر جوج حوايج خايبين في بوشويكه هما الحكه وهما السيكاتريس، ونزيدوا حاجه ثالثه اللي هي العدوى. الوغ دابا المهم شنو وقع. انا وليداتي جاتهم صافي بدات كتبان لهم هكذا في وجههم بجوج، وشويه هنا على مستوى ديال العنق، وكاينه واحد الحكه. وهو هاد البروبليم شنو ان الحكه كتجيك حتى في شي بلايص اللي ما فيهمش الحبوب. دونك واحد الحكه كثيره. انا جي كونتاكتي البيدياتر ديالو، عطاني حيت مع الحكه جاتهم واحد الغينيت. دابا بوشويكه غالبا اطفال كتقدر تجيهم بالسخانه. انا ولادي ما جاتهمش نهائيا لا فيفر نهائيا، ولكن جاتهم واحد الحاجه وكتجي شي مرات مع هذا المرض هذا جاتهم واحد الغينيت، واحد لي كومونازال فور نيفهم كيسيلو كيحكوهم بحال الشكل ديال الناس اللي كتكون عندهم ديك لالرجي قويه. الوغ مني عييت البيدياتر شنو عطاني
عطاني هذا بريمالون هذا بريمالون هو اللي عطاه ليا ان سيرو. الثمن ديالو بلاتي انا غادي نقلب على البري والله ما عرفت فين هو. فوالا البري ديالو 31 درهم فاصله 90. دونك 31 درهم فاصله 90. هذا لافونتاج ديالو انه حتى هو ان اونتي هيستامينيك. الوليد الكبير كياخذ 2 فوا بار جور، والبنيته كتاخذ مره واحده حيتاش صغيره كتاخذ مره واحده في النهار. دونك هذا لافونتاج ديالو اولا كيخفف ديك الحكه، وثاني حاجه انه كيخفف حتى داك لي كول منازل وداك الغيليت. دونك عاونهم بواحد الشكل كبير سواء في الحكه سواء في ديك لاغينيت. دونك هذا هو اللي خرجوا لي الطبيب زعما البيدياتر. انا هذا اللي استعملته ما كياخذوش الدراري اللي قل من 12 عام. هذا الثمن ديالو 66.40 درهم، 66.40 درهم. دونك هذا الثمن ديالو 66.40 درهم. قل من 12 عام ما تياخذوش. داكشي علاش نورمالمون وليداتي عطيناهم بريمالون واللي كيعاون حتى داك الغينيت يخففها. الوغ دابا شنو نورمالمون شنو خصك دير مع اللي درت انا وشنو خصكم نتوما ديروا الا كان وليداتكم تصابوا ولا تصابيتوا حتى نتوما لا قدر الله. المهم انا ومي زونفون اوني با لو بون اكزامبل. علاش؟ لان جاتنا خفيفه. الوغ مي جاتنا خفيفه بحال جيرابل. كاينين الوليدات ولا الناس الكبار اللي الجسم ديالهم كله كيعمر. كاين اللي كيدير الطالك، راه كتسمعوها بزاف كيقول لك دير الطالك الصفر سي كونطرا انديكي. لي زيتود كيقولوا انه لا ما كيتعملش. كاين اللي كيدير اليوزين، حتى مؤخرا كيقول لك حتى اليوزين شويه كونطرا انديكي. البحر ممنوع بيان سور. اولا هذيك الملحه كتحفر الحبه، وثانيا الشمس كتسافافوريز ان يبقاو دوك لي سيكاتريس في لو كور ديالهم. وانا اي اكثر حاجه كنكرهها هي يبقاو في الجسم ديالهم دوك لي سيكاتريس. الوغ اول حاجه كان عملتها في البروتوكول العلاجي كما قلت لكم. هاد بريمالون كنعطيه ليهم 2 فوا بار جور الوليد و 1 فوا بار جور البنيته. حاجه اخرى كنغسل لهم شاك جور بان انتيسيبتيك. خصو يكون واحد الغسول اللي يكون تري دو ويكون اونتي بكتيريان. دونك خديت ليهم هذا سيداستيريل. ولكن الله يخليكم ان با كونفوندر سيداستيريل بيدياتريك مع سيداستيريل ديال الكبار. هذا سيداستيريل بيدياتريك. علاش؟ لان هاد سيداستيريل بيدياتريك راه زعما سون سافون سون با بين بي اش نوتر اونتي بكتيريان. انا خديته لان اونتي بكتيريان. هو هذا ديال الاطفال لا كومبوزيسيون ديالو مختلفه مع سيداستيريل كريم لافونت ديال الكبار. هذا ما فيش مركبات اللي خايبين، زوين المركبات ديالو زوينه، لا سوبستانس لافونت ديالو ومزيانه. زعما هذا زوين، هذا الكومبوزيسيون ديالو زوينه. باغ كونطخ سيداستيريل كيبان لكم بحالو غير هنا ما مكتوباش بيدياتريك. الخاص بالكبار ما زوينش نهائيا. هذا زوين. دونك شاك جور كنغسل ليهم بالماء وكنغسل ليهم بهذا صافي. ما كنحك ليهم ما حتى شي حاجه، لحقاش هذاك الحكان سافافوريز لا ديمونجيزون. دونك غيبقاو يحكوا عاود بزاف وهذا الشيء غياديهم. ما كندير لهم حتى شي حاجه اخرى غير هذا. كنغسل ليهم وكنشف ليهم مزيان. الوغ مين كنشف ليهم مزيان شنو كندير؟ كنشد لو كور كامل وكندهنو بزيت ارغان كامل. لو كور كندهنو بزيت ارغان سوا ديالهم سوا ديالي سوا ديال زعما البنيته الوليد ديالي. ومن بعد كندير هذه اللي غاليه شي شويه. الثمن ديالها 205 درهم. هذه سيكا بلاست. هيا سيكا بلاست اونتي مارك. هذه سيكا بلاست اونتي مارك ديال لا روش بوزي. هذه كتحطها على الحبيبات، فقط على الحبيبات، وكتبقى تماصي فيهم. كيمسهم الجلد. ومن بعد هذوك الحبيبات ما كتبقاش ثاني كيخفوا داك الحكه ديالهم وما كيلتهبوش وما كيعدويوش وكيكرموا. دونك هذا كيعاون بزاف. نقدر نقول لكم 80% النسبه ديال النجاح العلاج كان هذا، زائد طبعا لونتيسيبتيك
وهذاك لونتي استامينيك اللي كيخفف الحكه. دونك هذا هو البروتوكول العلاجي اللي درت انا. كنغسلو كندوشو شاك جور، ومن بعد كنشفو مزيان طبعا بونتيسيبتيك، من بعد كنشفو مزيان، كنعملو زيساركال لو كور. وفي هذوك الحبيبات هما اللي كنعمل ليهم السيكابلاست اونتي مارك وصافي. دونك هادشي انا اللي كنت كنعمل. حتى شي حاجه اخرى داكشي الاخر ما مهم ما نافع حتى شي حاجه بو موا شي حاجه اللي خدمات مزيان وكتبان ليا لوجيك ومخيره. ديما في البروتوكول العلاجي ديال لا فاريسيل ديال بوشويكا يكون واحد الصابون اللي يكون دو، ولا ان انتيسيبتيك اللي يكون دو، ويكون ان انتي هيستامينيك الا كانت الحكه، يكون دوليبران ولا هذا الا كانت لا فييفر، ويكون عاوده شنو شي بوماده اللي تكرم هذوك الحبيبات وما تخليش السيكاتريس. دونك هذا هو البروتوكول العلاجي بالنسبه للبوشويكا. كيفاش تفرقوها مع حبوب اخر؟ هي كتبان بحال واحد الحبيبات، انتما تشوفوا معايا دابا الصوره، كتبان بحال واحد الحبيبات عندهم واحد الرويس عامر بالماء. هذوك الحبيبات، هذاك الرويس اللي عامر بالماء، شتي الى قصتو شي واحد اخر مثلا طفل ولا شي واحد ما عمره ما دازت فيه بوشويكا، قاس هذوك الماء وصل ليه، فهذاك كيعادي. زائد انه هو عدوى شديده حتى بحال الشكل ديال كورونا، يعني حتى بالهضره دوك الدفالي لو وصال، يعني بلو سيستيم ريسبيراتوار حتى هو كتكون ديك العدوى. هو مرض العدوى ديالو شديده، ديكلاراسيون اوبليغاتوار الا كان فيك ما تمشيش للخدمه، كان في الوليدات ما يمشيوش المدرسه لان غادي يعادي وغادي تنتشر. الكبار الا عاديتي سورتو الفام اونسانت، انا ما مشيتش خدمه لان خفت لكم معايا في خدمه شي فام اونسانت ولا قدر الله التعادى ويقدر ياثر على الجنين ديالها. دونك هو كما قلت لكم، شي حتى الا بغيتي تمشي عند البيدياتر ديالك خصك تعلمو في التليفون انا كتجيب ليه ان انفون اللي فيه ولا شاك انك فيه بوشويكا، باش يعطيك واحد الرونديفو اللي مديكالي مع الوليدات الاخرين، ويكون بعدا واحد الوقيته اللي تجيبو بوحدك باش ما يعاديش الوليدات الاخرين. الوغ مني ركزوا معايا سورتو على الدياغنوستيك باش تعرفوا مزيان الحبيبات ديال بوشويكا كتكون على شكل دي فيزيكول بحال هادو حبيبات عاملين الراس. من بعد كي هاد لو بوطون هادو يلسابلاتي كيعطيونا هاد الشكل هادو. من بعد يقدر يعطيونا حتى دي ماكول بحال هاد الشكل هذا، يقدروا يعطونا دي طاش مسطحين مخربقين ومعاهم دي بابول تا هما حمر مخربقين، لا طاي ديالهم مختلفه. دونك هادو هما تقريبا الاشكال اللي ياخذهم هاد لا فاريسيل ولا بوشويكا. نورمالمون تقدر تبقى المرض يقدر يبقى حتى ل 12 يوم، وعاد كاينه فتره الحضانه، وطيله هذيك الفتره واخا باقي ما بانوش الاعراض تيكون المرض معدي. دونك نردوا البال شويه لان سورتو كما قلت لكم في بوشويكا ثلاثه النقاط اللي كيديرونجيو فيه. الوغ كاينه العدوى الشديده، باش نتجنبوا هاد العدوى هادي الاختلاط ما يكونش. دونك كتسدي عليك انت ووليداتك في الدار، ما يخرجوش عند الوليدات باش ما يعاديوهمش، انت الا فيك ما تخرجيش عند الناس حتى كيفوت هاد المرض هذا. دونك العدوى كنتفاداوها بالاختلاط. من بعد الديمونجيزون كنعالجوها بانونتي هيستامينيك. و حقا الحكان ملي كيبداو الوليدات يحكوا خصك ديجا تكون محيد لهم ضفارهم. انا محيده لهم الضفار، وحتى الحوايج ما خصهمش يكونوا لابسين حوايج كثار، باش ملي كيسخنوا كتكسب ديك الحكه عليهم، يكونوا لابسين حويجات خفاف. الا حكوا يقدروا يخلقوا دي بورت دونطري ويعدوي لهم كما كنقولوا، يعني يبداو دي باكتيري تما وكتولي دي زانفيكسيون كاينين تما. ابار الفيروس اللي هو عاطينا الفاريسيل تولي عندنا عاوتاني دي باكتيري. وهنا داكشي علاش كنستعملوا انتيسيبتيك وكنراقبوا نستعملوا البوماد وشحال من حاجه باش كومسا ما تكونش اون انفيكسيون اخرى فوق من هذيك الانفيكسيون فيرال.
دونك غوصو مودو هادشي نورمالمون اللي كيدار مع بوشويكه. هو مرضي اللي بسيطه، ما كتمشي بوحديتها، ما عندهاش شي غادي خصكم دوزوها، الفوك دوزوها واحد النهار، ما عندهاش شي اضرار الا ما شفتو على لا فامونسات اللي تقدر تاديها. كتجي نورمالمون الا جاتك على كبار، يعني الناس الكبار كتجيهم قصح من الصغار. انا كما قلت لكم ولله الحمد ولطف الله سبحانه وتعالى جاتني خفيفه تقريبا لو كور ديالي كامل يلا في شي 5 6 الحبيبات، وبحال جاوني دابا بداو كيبراو. دونك حتى ولادي ماشي داك، حيت هي نورمالمون كما قلت لكم تقدر تطلي لو كور كامل، وكل واحد وكيفاش كتجيه الحاجه. دونك ما كاينش واحد كلشي كتجيهم كيف حتى لا فيافغ اللي غتعذبهم ولله الحمد ما جاتش ديك لا فاتيك وداك العيا والارهاق وكتحس براسك، هذا ما كاينش الحمد لله. دونك كل واحد كيفاش تقدر تجي، ولكن اون جينيرال هادوك هما لي سيمبتوم اللي كيكونوا. دونك كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم. نتمنى يكون فادكم، لان فريمون حاولت نوريكم لي برودوي اللي خصهم يكونوا عندكم الا لا قدر الله واحد من وليداتكم ولا تصابيتو حتى نتوما بهاد المرض هذا. طبعا الفاكسان راه شي حاجه اللي ضروريه. الفاكسان هي اللي كتخلي ان المرض يجيك خفيف والمناعه قويه. النظام الغذائي هو نظام غذائي نورمال، ما كاينش شي حاجه سبيسيال. اي نظام غذائي اللي كيخدم لك المناعه ديالك ويقويها لك، ولكن خاص من تري بون هيدراتاسيون باش بور ايفاكوي لو فيروس، باش يتحيد خاصكم تشربوا الماء مزيان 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 مزيان، وكرر واكد على من تري بون هيدراتاسيون. دونك فوالا كان هذا هو فيديو ديالنا اليوم. نتمنى يكون فادكم، المعلومات اللي عطيت تفيدكم. شكرا على حسن المتابعه ديالكم، نلقاكم على خير فيديو مقبل ان شاء الله. الى ذلك الحين كنقول لكم خليت لكم الراحه.